السلام عليكم، اش اخباركم؟ كلشي بخير، كلشي مزيان ان شاء الله، اموركم مزيانه، كلشي هو هذاك 5 5. بغيت ندير واحد الفيديو على السريع. انا دابا جبت ولدي ال complexe des sports، هو كيلعب لهيه، ما عرفتش تقبل الكاميرا. انا جالسة هنايا، المهم بغيت ندير هاد la vidéo. بغيت نجاوب البنات اللي تيسولوني علاش كتشربي الانيماتي، علاش كتشربي هاد les boissons هادو، علاش كتشربي هاد المكملات، واش انت مريضه، واش فيك شي حاجه، واش كي اشنو. بغيت نقول لكم غير هادو راه ماشي ديال الناس غير اللي مرض، هادو كيصلحوا الناس اللي مرض اللي ما مرض. انا الحمد لله، اللهم لك الحمد، ما مريضاش، ما عندي حتى شي مرض الحمد لله. عندي شوية الوزن الزائد اللي كيضرني الى في ركبتي مثلا، الا كان الوزن زائد راه كيضرني في الكابيك، ملي كنقص كنحس بالركبه ديالي ما كتبقاش تضرني. هذا بالنسبة لي انا. اما هو راه ماشي ديال الناس المرض، ماشي ضروري تكوني مريضه باش تاخدي هاد les vitamines. علاش؟ اول حاجة اللي كيصلح ليها هذا اللي كنشرب في الصباح، حيت عندي جوج، هما جوج ديال les boîtes، وحده اللي كنشرب في الصباح وفي المورا الغدا، والاخرى اللي كنشرب في الليل. انا غنهضر غير على هذا ديال الصباح. هذا ديال الصباح اللي كنشرب علاش كيصلح؟ اولا كيفيقك، كيعطيك واحد كتحسي براسك فايقه، énergie، كيعطيك la concentration، surtout الناس اللي خدامين، اللي كيقراو، كيحتاجوا ديك ال concentration. وكيعاوني على الصيام المتقطع. انا كندير الصيام المتقطع، ما كنفطرش الصباح، هذا هو الفطور ديالي. donc هذا ما كنحسش بالجوع نهائيا في الصباح ملي كنشربو. يعني علاش كناكلو؟ باش تكون ديك l'énergie، باش ما تبقايش. هذا فيه كاع داك les vitamines اللي غادي يصلحوا ليا انا مثلا في الصباح، وكيعاونني كما قلت لكم انني ما كنبقى مكونسونطريا، فايقه. حاجة اخرى، كنكون راشقه ليا، بالعربية راشقه ليا. ملي كنشرب هذا كنكون عندي un bon humeur، ما كنكونش مقلقة وستريسيا ولا كنفكر في الماكلة ولا كنفكر ولا يقدر شي حد يكون الا ما شربتش هذه قلقني، ولكن الا كنت شاربه هذا ما نتسوقش ليه. كنهضر معاكم بصح. المهم نقدر دابا نبدا نضحك على والو، حيت شاربه هذا داير بحال وقيلا داك فيه ديري فيه وقيلا شي حاجة كتضحك منه. هذا كله طبيعي، مصيب من عشبه ال yerba maté. المهم اللي بغى يدير recherche يدير recherche على ال yerba maté علاش كتصلح. فيه ال yerba maté فيها بزاف les bénéfices، يعني منهم هادشي اللي قلت لكم دابا. شنو اخر عاوتاني؟ كيقاد لك ال métabolisme ديالك، بانك كتكوني الا بغيتي ديري la gestion du poids ديالك، بغيتي تنقصي الوزن وكلشي، كيعاونك مزيان. عاوتاني antioxydant، ملي تنقول antioxydant مضاد الاكسدة حتى هي، donc كيقتل دوك الخلايا اللي مزيانين شو كيحاربهم وكيخلي لك الجسم ديالك في bonne santé. شنو نزيد دابا؟ الله يجعل البركه. قول لي. لا، كاين تفكرت حاجة اخرى. هذا المصران، اللي عنده القبض، اللي عنده ضر المعده، اللي عنده شي حاجة في المصيرنات ماشي هذيك، مخربق الماكلة شحال من عام كياكل في التخربيق، تياكل في les frites وياكل في بحالي انا كنرون كلشي، donc هذا كيسيق لك المصيرنات. bon، هذا هو، ماشي هي اللي سميتو، هذه سميت غير الشركة اللي كديرو، mais هو سميتو l'Unimaté. donc هذا ما كاين، هادشي اللي تفكرت. كاينين بزاف د الحوايج، mais هادشي اللي تفكرت انايا jusqu'à l'instant. نتمنى نكون جاوبت على السؤال ديال علاش كتشربيه، واش مريضه، واش ما مريضاش، واش. هذا راه كيصلح للناس كاملين، كيقادك اي خلل كاين في شي حد، كاين ما كاين شي circuit كيقادو. هذا الشيء اللي كاين والحمد لله. على صراحة انا كنحمد الله اللي عطاني هاد النعمة هادي. انا بعد انا شخصيا نفعاتني، نتمنى اللي جربها تنفعو حتى هو. يلا صباحكم مبروك، تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم.